عواشركم مبروك البنات، بالصحة والعافية ان شاء الله وبطولة العمر. اليوم جيتكم بوصفه ديال البغرير اللي بشحال من مشاركة قالت لي ضروري خاصك تشاركي معنا الوصفة ديالك. حتى هاد الوصفة انا ديال السميده تنديرها، يعني زوينة، ما كاين ما احسن من السميده في الحقيقة في البغرير ديال البغرير. واليوم قلت راه نبدل معكم الكوزينة. علاش ديما الكوزينة ديالي؟ مشيت عند بنت خالتي قلت علاش لا نشارك معكم البغرير عندها، وتنتمنى يعجبكم. السلام عليكم البنات، لاباس؟ كي درتو؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم؟ كلشي لاباس؟ اليوم جيت عند بنت خالتي ولقيتها تدير البغرير غير بالسميده بوحدها. قلت لها والو خاصني نشاركو مع المشاهدين ديالي، وانا دابا جيت باش نشاركو معكم. بالنسبة للمقادير ديالها البنات، هي بالنسبة دابا راه جات بغات دير نص كيلو ديال السميده رقيقه، عندها خميره معجونه، عندها جوج خمارات، عندها الملحة. وبالنسبة للماء هي حاطه يطرو، هي ما تتعبرش قالت لك بالكاس، يعني هي عينها ميزانه. وحنا راه درنا دابا يطرو ديال الماء وغنشوفوا شحال غيهز لينا. دابا هي بدات على بركة الله، دارت الملحة ديالها، هانتوما الخماره ديال الحلوة، دارت الخميره المعجونه ديالها. اصلا انا ضايقه البغرير ديالها، ما نقول لكمش البنات، تيجي ما شاء الله عليه، الله يحفظ لها يديداتها يا ربي. دابا هي غادي تحركوا معكم البنات. بالنسبة لذاك الماء غيكون دافي البنات، ما ديروش بارد، ضروري دفيو شوية. بالنسبة للطاسه باش عامرة الماء، عامرة لكم بيوترو ديال الماء، وهي تتحرك تتشوف شحال غيهز ليها. تقريبا واقيلا غيديو طروت الماء، الا ما يوصلش. كما تتشوفوا هي دارتو في الخلاط، ودابا غادي تطحنوها البنات. واحد 3 دقائق، بحال 3 4 دقائق هكا. ها انتم كي تتشوفوا تطفي عليه وتعاود باش تهبط، كي تتكون السميده تتكون البنات هابطة، تدير هي الطريقة باش تطلع عاوتاني وتعاود تهبط. شفتوا؟ المهم تتبقى على هذا الحال حتى تتسالي. ها انتم البنات شفتوا كي ولا، ها انتم شتي خاطر. وبالنسبة للماء البنات هز ليها يطرو لاروب ديال الماء نيشان، هز ليها عاودي هزي ليهم. شوفوا ها انتم شفتوا البنات كي خاطر. ها انتم دابا هي غتردو في البانيو ديالها، غتعاودي تزيدي تطحنيه. قالت لك غتعاودي تزيدي تطحنو. وكما تتشوفوا البنات دابا هي رجعت صافي كملات له الطحينه ديالو، ودابا غديرو في البانيو باش يخمر. هي الوقت اللي تتخليها البنات تتخليه 10 ديال الدقائق نيشان صافي تتبدا الطياب صافي. ومن الاحسن تكون الكوزينة عندكم مسدودة البنات باش ما يكونش ال courant d'air في الدار. هو في حقيقة ما احلى البغرير بالسميده بوحده، في حقيقة تيجي زوين. كما تتشوفوا البنات هي غطاتو من هنا واحد 10 دقائق ان شاء الله وحنا معاكم باش نبداو الطياب. وبالنسبة للبنات انا جيتكم، هي قالت لك وقت ما بغات طيب البغرير تدير المقله ديالها، تدير فيها الملحة والماء، تتخليها تتغلي واحد شوية صافي وتتبدا الطياب ديالها. يعني حتى هذه فكرة البنات، علاش لا ما تستافدوش نتوما منها. ها نتوما البنات، ها نتوما دابا راه جينا باش نطيبوا معاكم. ها هي قالك تخلطوا مزيان، قالك ضروري خاص تخلط من الفوق للتحت باش عاوتاني ما تهزوش غير الماء. بسم الله على بركة الله، بسم الله يا ربي، توكلنا على الله. وبالنسبة للبنات هي عندها ديك الطريقة، تتكون في الاول مجهده، حتى تتبقى تثقب، عاد تتحيد، عاد تتنقصها، بحال الطريقة ديال واحد الصاحبة ديالي حتى هي نعيمه، حتى هي هكا وراتني، حتى هي الله يذكرها بالخير، حتى هي كان دائما تتقول لي الا بغيتي البغرير ديالك يصدق، تتقول لي بقاي تجهدي البوطات، غير تبدا لك التقيب ديالو عاود نقصي. والحمد لله وتا بنت خالتي عندها نفس الطريقة حتى هي ديالها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ها انتم شفتوها البنات، شفتوها البنات، ما شاء الله يا ربي، الله يحفظ لها يديداتها. ها هي دابا راه دابا تتنقص دابا هي البوطه، شتي؟ يعني ضروري تحكموا في البوطه، في الاول تجهدوا، في التالي تنقصوا. تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة لها هي راه ما تدير لا بالا ديال البغرير لا والو، راه غير بيدها هكا تتحيد غير. ها نتوما البنات شتي دابا راه البوطه مجهده، هي راه شوية دابا تنقصها صافي، غير تتبدا تتقب البنات صافي تتنقص البوطه. ها نتوما غتحركها بلا بالا بلا والو. نتوما انا البنات تنحاول نتبع معكم كاع المراحل كاملة، كي بدينا كي غنكملوا ان شاء الله يا ربي. ها نتوما لاحظوا البنات ما شاء الله، حقيقة البغرير ديال السميده واخا تنديرو انا بال force واخا spécial، ولكن اختي السميده بوحدها في حقيقة. البنات ها نتوما تشوفوا كيف الاولين كيف الاخرين. ها سالينا، بقات لنا غير شي وحيده صغيرة. بالنسبة للبنات الا مثلا خمرات لكم في البانيو وانتم باقيين تطيبوا، حاولوا تزيدوا واحد شوية ديال الماء وحركوه باش ما يضيع لكمش البغرير ديالكم. باش تعرفوها طابت البنات راكم عارفين دوك الجنيبات ديالها تيطلعوا. لا ان شاء الله البنات حاولوا جربوا هذا البغرير، راه ما شاء الله تيطلع غزال بالسميده بوحده، وفي حقيقة ما كاين ما احسن من البغرير ديال السميده والله. شحال ما كليتي فيه ما تيضر ما والو. هانتوما البنات شتي، هانتوما غنحاول ندي معاها شتي، ما درنا لا بالا لا والو البنات، شي صلاع عندي ما شاء الله. وبالنسبة للبنات انا رجعت معكم. بالنسبة واحد النصيحة، البغرير ملي طيبوا حاولوا ما ديروش وحده فوق وحده ملي يكون سخون باش ما يتعجنش ليكم. ها نتوما كما تتشوفوا تنطيبوا تنديروا فوق هذا الزيف. ها نتوما ما شاء الله. بالنسبة لنص كيلو البنات عطانا هذا القدر هذا ديال سميتو، ونوريكم البغريره. ها نتوما شوفوا البنات، شوفوا كي تيبانوا متقب، شتي؟ شوف شو يدي كي تتبان باش تعرفوا بغرير زوينة خفيف، شتي ما شاء الله. وان شاء الله البنات نتمنى تجربوه ونرجعوا معكم نقادو في الطبيصيل ديالو. انا راجعه معكم، وكما تتشوفوا البنات انا رجعت معكم البغرير ديالنا، شتي ما شاء الله كيصدق تبارك الله على بنت خالتي وخلاص. وتنشكرها حيت شاركات معكم هاد الوصفة ديالها ديال طريقه البغرير. وان شاء الله تابعوني، ما تنساوش البنات ابوناو في القناة، وان شاء الله كاين الجديد ان شاء الله يا ربي. ونخليكم هاد الساعة حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.